هلا حبايب قلبي، شلونكم؟ شخباركم؟ شي اكيد المتحدث والمتكلم وحش كربلاء النسخة الاصلية، يعني صقار، كل مرة صقار. ما اطول عليكم. فاليوم ضافوني ب group، لقيت واحد يقمز عليها الكربلاء. انا والله قاعد يقمز عليها الكربلاء، يعني شخت والله، بس ما ياخذون حكي. شو اسوي؟ ما مباريخ 22، والله العظيم ما اعرف. يعني فنرجع لكم من البداية. هذا واحد لقيته يقمز على هالكربلاء، ف انا هنا ضعفاني، ضافني عبودي قيادة الموصل، سويت قلت له نعم. ف لقيت هذا الفريخ ما ادري منين جاينا يقمز عليها الكربلاء، دار له بصمة هنا. بس دقيقة البصمة خلي تفتح، راح اوقف لكم الفيديو بين ما تشتغل البصمة وترجع. هلا حبايب قلب، اسف على التاخير بس شوي. ضيف اي واحد okay، الله يشهد اليوم بالنعال خيركم اقتله. انا لا ابوك لا ابو حتى شهداء كربلاء لا ابو حتى شهداء الموت، والله شهد اي واحد مدبوزه اني شخته okay. لا صوته هذا حسابه قبل من تزويره وهم ذاك اليوم. فنعم اضافوا سويت tag، طيت like. انا ما احب ال keyboard، like لا تبصيم مكان. اشوف الشد شنو يريد، ربط تبصيم شده بشده. فهنا أنا هم قام ينبح. لا ضروري يقومون ورا ال keyboard okay. شنو نقولوا 60؟ يلا يلا لا شيء خيركم اكتب النعال. حلو حلو حلو. فهنا ايش سوى هو؟ راب. فذب الراب ما قبل يصعد. انا ما اشي بس اريد يصل عموده اتفق شنو نوع الشد اللي يريد نشده، ايش كم مايك نعبره خضوع. المهم فهنا أنا جلسة كربلاء اخوي من ابوي، تحياتي لك حبيبي اسد. نعم قلت لهم الكل يقطع. ارجع هو ذب الراب. نزل هنا اول مايك صدر من اسد كربلاء اللي هو اخوي ابو العز اسد كربلاء النسخة الاصلية، تحياتي لك حبيبي اسد. ثاني مايك صدر من عنده. تعال يبا تشنقل، يلا تعال يلا تعال. وش اللي ضربه كبيرة؟ انا عملك ابو سيدين ابن الناصريه النسخة الاصلية، ضربه كبيرة تصعب كسرتك داير ورجلي. سمعت صوته هنا نزل مايك. هنا أنا حبيبي واخوي تحياتي لك القائد حيدوري كبير الغربية، هم دبله مايك. هنا استمروا، انا هنا استمريت اول مايك دبيته، بس خلت تفتح البصمة. هو شوي النت ضعيف حبايب قلب، اجل ما اريد اعيد التصوير فيه شغله، بس النت شوي ضعيف يعني. هذا اول مايك صدر من عندي. لا لا هو استمر. هذا الثاني وهذا الثالث. بس البصمات شوية على مود يفتحن. ضعيف هذا ثاني مايك صلخته. يلا يلا على 60 على 60 فاصل القهوة على 60. وخنطق الجقارة ها، وعلى طار الجقارة اليوم اضرب اختك بعير خلي عنابه تكسر مكتب الطيارة. يعني اليوم اضرب اختك بعير يطير مكتب الطيارة. هوي هوي يلا يبا يلا يلا على 60 على 60. وهذا الرابع وهذا الخامس السادس السابع الثامن تاسع 10 11 12 13 14 15. هنا نزل keyboard الاخ. هنا ايش سوى؟ دز الصورة، شحن ماكو، ودز الصورة مال الشحن، نزل keyboard. فانا ايش قلت له هنا؟ بس خل نوقف الفيديو على مود النت شوية ضعيف، انا ما افتح البصمات يا شباب. فهذا هنا. يلا يا حبتي، هسه انا قاعد فوق السطح. اوه، يعني اليوم خلي عينك قص اختك البطح. هذا هنا قال اشحن واجي، فايش قلت له اني؟ حبيبي انت خاضع خاضع خضعت، ما دام نزلت keyboard خضعت. يلا نزل خضوع هذا القيس، وحتى المرة الثانية ما تضرب ندق ويا اهل كربلاء، لكن ندق ويا اهل كربلاء اطاوز امك على القمح. ارجع اضرب اختك العير من بغداد للحله، واقود عليها بسعرات المحله. مرة بالقحبه لو شفت هو بعد خاضع لك راح اطلق. ها هنا فنزلوا خضوع على الولد، احنا مستمرين عليه، هو نزل keyboard ومستمرين عليه، مستمر عليه القائد حدور الكبير الغربية. تحياتي لك ضيع القائد. لا نزلوا خضوع، ركز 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 ركز، ثم خضوع على الطيز ابن الطيز، حتى ما اقول اسمه حتى ما يطش براسي. على يد البطل وحش كربلاء قائد حدور الكبير الغربية وأسد كربلاء سبب الخضوع. نزل keyboard حكم حق الله عبود قياد الموصل، تم الخضوع، انتهى الموضوع. تشيك تشاو، لا تقمز بعد على اهل كربلاء، يلا.